السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس من دروس توبوغرافي فاسيل. الدرس ديال اليوم أو الحصة ديال اليوم غادي يكون فيها تمرين ديال الشومينمون، يعني نيفيلمون باغ شومينمون، فهمتي؟ يعني إلا تحط لي أنا تمرين بحال هكا فيه الكارني ديال نيفيلمون أو تعطيني في البراتيك أو تعطيني في التيوري بهاد لا فاصون باش غادي نحلو، غادي تحلو حتى نتايا والنقط ديالو غادي يكونوا في الجيب مضمونين ما يحيدهم ليك شي واحد. يعني ملي غادي تخرج من الحصه ديال الامتحان غادي تعرف بلي هذا الشيء عندك صحيح مليار في المية، فهمتي؟ دونك اول حاجه كي كنتي مثلا كنتي في التيوري غادي يعطيوك هاد لي زوبسيرفاسيون هنايا، او الا كنتي في البراتيك هاد لي زوبسيرفاسيون غادي تخرج غادي تجيبهم من التيران، فهمتي؟ دونك انا يعني نعتبرها بلي كاينه تيوريكمون، يعني انا جبت لي زوبسيرفاسيون وهذا الشيء هي لي ريزولتا ديالي. اول حاجه كنخدم اشنو كنجيب؟ كتكون عندي سميتو الكو اريال او ليكتور اريال، وكتكون عندي ليكتور افون. ولكن ضروري خصني نعمر هاد الخانات، ضروري خصني ندير هاد الطابلو او اللي يعطيوه ليا، فهمتي؟ او اللي يعطيوه ليا، فهمتي؟ كنعمرو بهاد الطريقه هادي، كيكون عندي بوان كو اريال كو افون ولا ليكتور اريال ليكتور افون، والدينيفلي كندير فيه واحد بليس واحد موان، وكندير فيه الزيت بروت، كندير فيه الدينيفلي كومبونسي والزيد كومبونسي. غادي نشوفو علاش غادي نديرو الزيد بروت وغادي نديرو الدينيفلي كومبونسي وحتى الزيد كومبونسي، ياك؟ وهاد الخانات هادو لا شتي كلشي غادي نشوفوه. هاد التمرين شامل، فهمتي؟ غير هو ديال الشومينمون، نيفيلمون باغ شومينمون. اول حاجه القاعده باش غادي نخدم خصك تبقى عاقل ليا عليها، اشنو ديال دينيفلي، اشنو كيسوى ليا ليكتور اريال موان ليكتور افون. هادي بغيت نخدم بها في هاد الخانات هادي، ياك؟ انا باش ما نطولش عليكم خدمت انا هذا التمرين، فهمتي؟ نتوما حاولوا فاش انكم في البدايه ديال الفيديو تشوفوا هذا التمرين هذا وحاولوا تحلوه، حاول تحل داكشي اللي عرفتي نتايا. مثلا تضعف تخرجي الدينيفلي، عندك الدينيفلي وزكا، وكمل معايا ديك الساعه باش نوليو عارفين كلشي، فهمتي؟ دونك هنايا غادي نطبق انا هاد الشيء. شوف كيفاش كنخدم الشومينمون بعدا هاكا، حيت علاش انا كنكون غادي هاكا، عندك كنجي كنحط لاباري على الجي، كنشوف هنايا هذا لارياج ديالي وهذا لافون، ياك؟ كنجي عاوتاني كنبدل لا ستاسيون لهاد الجي، كنولي كنشوف هنايا لارياج، ياك؟ وكنشوف هنايا لافون وغادي عاوتاني، فهمتي؟ هاكا غيولي عندي هذا هو لارياج وهذا هو لافون، ياك؟ إلا لاحظتوا معايا واش عطاونا هنايا؟ عطاونا زد ديال اف ان 14 وزد ديال اف ان 15. شوف فين جات لي زد ديال اف ان، الاثنين هي الاولانيه وهذه هي الاخرانيه. اشنو غادي نفهم انا فاش عندي الديبار ماشي هو لا ريفي ديالي؟ غادي نفهم واحد الحاجه اللي هي انني خدام شومينمون اونكادري، فهمتي؟ خدام شومينمون اونكادري، يعني الا كانت هذه هي 14 غادي تكون هذه هي 15، يعني البلاصه فاش بديت ماشي هي البلاصه فاش ساليت. اما مثلا نكون بديت في واحد البلاصه وساليت فيها هي، بيكون عندي نيفيلمون شومينمون فيرمي، فهمتي كيفاش؟ نيفيلمون وشومينمون فيرمي. واخا نبقاو حنايا في هادشي، هذه هي الشيمه تقريبا بحال هكا بتكون، فهمتي؟ انا ما درتش لي بوان كاملين، مثلا هذه تكون واحد، هذه تكون جوج، ما الى ذلك ايتترا، وتكون تكمل ب 15 اف ان 15، اجي اف ان 14 بغينا نكملوا بها. هذه هي القاعده باش بغيت نخدمها حتى لهنايا الشاهد بغيت نخدم بها بهذا دي ان كتسمى ليكتور اريال موان ليكتور افون. فوالا هذا اشنو كندير انا ديما في الشومينمون مادام ما عندي لا ريون ولا والو. ها كيفاش كنمشي بهذا الشكل، ديما مايل وحده كتكون غاديه عندها 30 نازله عندها مايله، حتى وحده نشيطه ما تخدمها، هذه مع هذه كلشي كل وحده بوحدها، يعني انا غادي نجيب المثال الاول دياش بيكون فيه دي ان ديال دينيفلي، اشنو هو؟ غيكون عندي 1.424 موان 1.2
جوج 4 7. وبغيت نجي للخارج ديالي، فهمتي؟ كيف ما قلت لكم انا راه خرجتو من قبل، فهمتي؟ انا خرجت من قبل باش نختصر شويه ديال الامور، باش ما نبقاش كنحسب داكشي، فهمتي؟ دونك هنا تكون عندي 0 7 0.177. علاش حطيت هاد الجا هادي؟ رد معايا دابا، علاش حطيت هاد الجا هادي؟ حيت هي عطاتني قيمه موجبه، حيت هادي كبر من هادي، عطاتني قيمه موجبه بغيت نحطها في هاد الجا هادي، فهمتيني؟ نعاود نمشيو للأخرى، بغينا نديرو 1.848 ناقص 1.663، ياك؟ هادي هي اللي كبيره، دونك غتخرج لي القيمه الموجبه، ياك؟ شحال عطاتني؟ عطاتني 0.108.5. انا راه حاولت خرجت التمرين قبل باش نستغلوا الوقت، ياك؟ وباش من هنا نعرفوا العلاقات وكيفاش كيتخدم هذا الشيء دو ا ا زد، باش ما باقيش يكون عندكم مشكل. يعني تم غادي نتا لا سميتو الامتحان جا كنت مهني، عرفتي راه اون فوا يتحط النيفيلمون جا الشيميلمون، تعرفوا راه نقطو في الجيب، ما يحيدهم ليك شي واحد، الا حيدهم ليك شي واحد تجي عيط ليه. المهم قلنا عاوتاني هاجي مع هاجي ديما كيبقاو هكا، فهمتي؟ يعني غتكون 1.967 بغيت نقص منها 0.915. اش غتعاود تعطيني؟ يا اما نحسبها، انا ما بغيتش نحسبها لكم باش ما نضيعوش الوقت، فهمتي؟ غنديرها نيشان، هي 1.052، فهمتي؟ 1.052 هاي الفاصله هنايا، حيت علاش حطيتها في هاد الجهه هادي؟ حيت هي موجبه، عطاتني ديك القيمه موجبه. عاوتاني هاجي هنا مع هنا، فهمتي؟ هنا مع هنا يعني 0.191. انت رد معايا البال، بغيت نجي هاجي نحسبها باش تعرف علاش وكل حاجه فاش حطيتها. شوف قلنا دي ان ياك دينيفلي اولا دلتا اش، فهمتي؟ اما دلتا اش ولا دي ان، عندنا كنمشيو نبدلو ليه الحروف وتقول هادشي ما عرفتوش، اما دلتا اش ولا دي ان، فهمتي؟ المهم قلنا هاجي 100، قلنا 1.755 موان 1.919. اش غتعطيني؟ غتعطيني ناقص 0.164، ياك؟ غتعطيني ناقص 0.164. فين غادي نحطها؟ انا عرفت بلي راه هاد الجهه هادي، عرفت بلي هاد الجهه هادي كنحط فيها الاعداد الموجبه، وهاد الجهه هادي كنحط فيها الاعداد السالبه. هاد العدد شنو؟ عدد سالب، يعني اش بغيت نجيب نحط ناقص 0.164، فهمتي؟ نفس الحاجه بالنسبه لهذا، حتى هذا بغى يعطيني عدد سالب، حيت هذا صغر من هذا نقصتو من هذا يعطيني عدد سالب بطبيعه الحال، غتعطيني ناقص 0.210، ياك؟ هذا الاخر هذا مع هذا غتعطيني 0.721. حاولت نختصر عليكم باش نبدا كنجيب كل وحده بوحدها، حاولت نجي لكم من كل واحد، وحده من الموجب وحده من السالب باش تعرف. راه عرفتي هذه القاعده اللي تبقى تقول لك الروبو ما تحتاجش تعاود. المهم هنايا دابا حنايا حسبنا لي جينيفلي، كيقول لك خصك تكون عندك واحد الموين كونطرول باش كتعرفوا تجيب بلا هاد لي جينيفلي صحاح. دابا ديالك شي بعدا اللي درتي كتكومباريو مع هاد لي جينيفلي، خصك تلقى لا ميم فالور، يعني نفس القيمه، ياك؟ نفس القيمه اللي خصك تلقى. واخا بغينا نجيو حنا هنا، اشنو كدير؟ اشنو كتحط هنايا؟ رد معايا البال، شوف اشنو كنحط انا هنايا؟ كنحط هنايا لا الصوم ديال هادشي، ياك؟ وكنحط عاوتاني هنايا لا الصوم ديال هادشي هذا، ولا الصوم هذا الرمز تاع لا الصوم المجموع، عاوتاني هنايا كنحط المجموع، يعني كيفاه كاع بالعربيه، عاوتاني هنايا المجموع، فهمتي؟ هنا كنحط المجموع هاد الصف كنجمعو، هاد هذا كنجمعو، ياك؟ اشنو كيعطيني؟ انا غادي نمسح هادي، اشنو كيعطيني هنايا؟ كيعطيني قيم، كيعطيني اعداد، ولكن مازال خليك مركز معايا. شحال غتعطيني هنايا؟ غتعطيني واحد، ياك؟ غتعطيني 12,131، ياك؟ وهنا غتعطيني 10,197. بتجمع هادو كاملين، ياك؟ 1 2 3 4 5 6 7،
وتجمعهم كاملين في كالكولاتريس بيعطيوك هاد العدد. هاد الصفا هذا كله عاوتاني تجمعو في كالكولاتريس بيعطيك هاد العدد مزيان. هذا عاوتاني فهمتي. انا كنحاول نهز التليفون باش نكتب لكم هي الارقام فهمتي. نحاول نكتب لكم هي الارقام. هذا المجموع عاد عاوتاني كنجمع شوف كنجمع الموجبين بوحدهم كنجمع السالبين بوحدهم. عندي جوج سالبين هما اللي بغيت نجمع ياك بغيت نجمعهم وبيعطيوني 0.374 ياك. هذا عاوتاني بغيت نجمعهم بيعطيوني جوج بيعطيوني 2000 فهمتي. لا بيعطيوني 2.326 ياك 326 ياك مزيان. اشنو كندير دابا ملي كنلقى هاد الاعداد هادو؟ اشنو خصني نلقى في هاد جوج الخانات؟ خصني نلقى نفس العدد ولكن كيفاش خصني ندير انا لهادو المويا دو كونترول ضروري خصك تحطها في الطابلو فهمتي. حيت هاد المويا دو كونترول كتحكم بلي على هاد الشيء اللي جاي ممكن يكون عندك غلط. حنا هاد الشيء اللي ما بغيناش شي حاجه تكون عندك غلط فهمتيني. دونك اشنو كنمشي كندير واحد القاعده اللي هي لا سوم ديال ليكتور اريير موان لا سوم ديال ليكتور افون. هادشي اش خصو يسوا لا سوم ديال دينيفلي بلوس موان لا سوم ديال دينيفلي موان فهمتي. دونك هادشي هذا موان هذا فهمتي. هذا موان هذا شحال غتعطيني في الحساب؟ عطيني 1.952 ياك. درت 12000 فهمتي. درت 12.131 ياك. نقصت منها 10.179 عطاتني 1.952. نفس الحاجه بالنسبه لهنايا بغيت ندير 2.326 بغيت نقص منها 0.374 غتعطيني 1.952 مزيان. شوف فيا شتي ما خرجوش لك هادو بحال بلا ما تكمل التمرين عرف راسك راك بعدا الا كنتي في براتيك عرف راسك راك غلطيتها اما هنا ولا هنا. اما حتى الا كنتي تيوريكمون وعطوك هما هادشي عرف راسك انت غلطيتها. رد معايا دابا هادشي اللي كنقول لك. كنتي في البراتيك وهاد الجوج ما خرجوش لك بحال عرف راسك غلطي اما شي ليكتور في الدايره اولا غلطي في الحساب هنايا. دونك بينت لك داكشي علاش كنقول لك ودي ركز فهمتي. اما الا كان عندك في التيوري هاد الشيء هذا عطاوك هما لي ليكتور عرف انت راه غلطي في الحساب ديال الدينيفلي فهمتيني. دونك حتى لهنايا الا قلتي هادشي بحال راك غادي مزيان فوالا. يعني انا نمشيو عاوتاني زيد بغوت. كيفاش زيد بغوت فهمتي؟ زيد نون كومبونسي ياك. زيد بغوت هاد الزيد بالاغلاط ديالها ما مصححاش فهمتي. زيد بالاغلاط اللي كاينين في هذاك الشيء بالاغلاط تاع النيفو بالاغلاط ديالك انت اللي درتي هادي هي الزيد بغوت. كيف ما كان كنحطوها فهمتي. مؤخرا نمسح هنايا باش نكمل. ليش انا كنبقاو خدامين عاوتاني بنفس العلاقه راه كتولي كي الروبو فهمتي. كتولي كي الروبو. اشنو عندي انا هنايا؟ شنو عندي هنا؟ الزاد ديال ان 14 ها هي 88.750 ياك 88.750 ياك. واخا يعني هادي بجينا منها يعني ما طرا لها حتى شي حاجه هي باش بدينا نبداو واخا. اشنو كنعرف انا الا بغيت شي زيد؟ شنو عارف الا بغيت شي زيد؟ انا عاوتاني نبدا كندير في التذاكر فهمتي. انا نبدا كندير عاوتاني في التذاكر كاين اللي غادي يكون نسى وهاد الوقت ما جاش نسى. انا عندي ان 14 هادي ياك وعندي هنايا هي البوان واحد. عندي هاد الليكتور ياك اولا عندي هاد الدينيفلي ياك. باش نوصل لهاد واحد اما ندير ان 14 الزد ديالها ونزيد عليه الدينيفلي، والا كان العكس مثلا كانت هكا
كانت البوان هنايا بغيت نقص، هنايا بغيت نزيد، فهمتي؟ على حسب. اولا بغيتي دير زيد بلوس ليكتور اريير موان ليكتور افون غتعطيك هادي. اما حنا دابا ملي حسبنا نجي نيفلي، كان بلوس بغيت نجي ليه بلوس، كان موان بغيت نجي ليه موان. مثلا هنا بغيت ندير هاد الزيد هادي بغيت ندير ليها بلوس، غادي تجي نيفلي كتعطيني الزيد نتاع واحد، فهمتي؟ كتعطيني الزيد نتاع واحد مزيان. بهاد الطريقه هادي، بهاد الطريقه شوف معايا، بهاد الطريقه هادي انا عندي زيد ديال اف ان 14. عايد انا بغيت الزيد ديال واحد ديال شنو كتسوى ليا؟ هي الزيد ديال اف ان 14 بلوز او موان دينيفلي، ياك بلوز او موان دينيفلي. يعني هاد بلوز او موان، هاد بلوز او موان على حساب واش عندي بلوس واش عندي موان. الا كان بلوس ندير بلوس دينيفلي، كان موان بحال هذا ندير موان دينيفلي عادي. بحال الاولى عندها شحال؟ 88.750. اش كاين هادي كتجي بلوس، ياك بلوس 0.177. مزيان. زيدو واحد سميتو ماشي مشكل. واخا اش بغا يخرج لنا في هادي؟ بغا يخرج لنا في هادي اسيدي 88، ياك تخرج لنا فيها 88.727. هادي جات واحد، هادي الزيد بغيت جات واحد، يعني بلا زيرو ديالها، فهمتي؟ بلا زيرو ديالها. عندها 88.727، ياك نفس الحاجه بالنسبه للاخرين، ولكن في الشمينمون رد معايا البال، رد معايا البال. شنو هي ديك الشيء اللي درنا قبيله؟ انا كنبقى غادي ما كنبقاش في نفس البلاصه. يعني فاش كنكون انا هنايا، شوف عاوتاني هنايا انا عندي هنايا اف ان 14، وعندي هنا واحد، عندي هنا جوج الى اخره. ياك انا شفت هنايا كريت ولات عندي هاد الزيد هنايا، ياك اش بغيت نولي كندير؟ باقاش بغيت نولي كنخدم باف ان 14. حيت دابا انا خدام في شمينمون، فهمتي؟ ماشي شمينمون، ماشي بارايونمون اللي بغيت نبقى ديما كنرجع للاولانيه، وماشي شمينمون ميكس. يعني وقت ما بدلت بغيت نولي اخرين كنرجع لهم دوك لي بوان رايوني، هذاك دابا نعاودو نديرو، فهمتي؟ دونك هنايا فاش كتشوف بحال هاد الشكل هاكا ديما، هادي اللي لقيتي كتعاود تزيد ولا تنقص منها دينيفلي وكتعطيك عاوتاني هادي بحال هكا اللي غادي فهادشي. هادي مع هادي غتعطيني هادي، عاوتاني هادي مع هادي غتعطيني هادي، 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 فهمتي؟ عاوتاني هنا لهنا، فهمتي؟ بحال داكشي كيبقى غير كيزيكزاكي، يعني ما كيبقاش فيكس، ما كيبقاش فيكس. دونك انا كانت عندي هادي، انا ولات دابا عندي واحد كريتها، دونك اش بغيت نولي بغيت ندير؟ بغيت نزيد عليها هادي واحد 0.185. واخا غادي نكتبوها. يعني هنا شحال غتكون؟ غتكون 88 عاوتاني، ماشي غتكون 88 112، غتكون 88 112. عاوتاني هادي غاديش نرجع للاولانيه، بغيت نمشي لهادي بغيت نزيد عليها 1.052. شنو كاين؟ شنو كاين؟ كاين الاجوبه، فهمتي؟ عاوتاني اش بغيت ندير؟ يعني ما تعطيني 90.164، ياك نفس الحاجه هادي زائد هادي، عاد شنو تعطيني؟ ياك تعطيني 90.355 الاخرى. هنايا اش بغيت ندير؟ هنا هادي بغيت نقص منها حيتاش عندي في سميتو الاشاره اللي عندي ناقص، وبندير هذا ناقص هذا، فهمتيني؟ يعني بغيت نولي عندي 99.191، ياك عاوتاني بالنسبه للاخر هذا ناقص، ياك هذا ناقص، يعني بغيت نولي عندي 89.981. هنا مع هنا نيشان شنو عطاتني؟ عطاتني 90.702. ستوب بلاتي، رد معايا البال دابا، رد معايا البال. اشنو قلنا؟
الاول ديال الحصه قلنا راه انا خدام شوميمون اونكادري ياك، بديت بواحد لاباز وبغيت نسالي بواحد لاباز اخرى ياك. هنايا نجي 88 750 عادي مزيان، ولكن انا عندي الزيد ديال ديك لابور ولا البيكي ولا الروبير اللي في الثالث عندي فيه 90 707 ياك، ولكن هنا ما خرجتليش 90 707. دونك كاينين ديزيربي، يعني كاين اخطاء من لاباراي مني من هذاك اللي شاد ليا لامير، يعني خصني انا هاد الزد هادي نردها بحال هادي. كيفاش وباش؟ بالكومبونساسيون. يعني هنايا فين كنخدمو لا كومبونساسيون ياك. لا كومبونساسيون كتصحح ليا الاغلاط اللي درت في التيران، فهمتي؟ اللي درت في التيران واللي دارت ليا لاباراي باش انني يكون عندي كلشي صحيح، باش يكون عندي الديبا هو نفسه هذاك اللي عطاوني، ولا فيرميتور هي نفسها هذيك اللي عطاوني. اشنو كنديرو؟ واحد الحاجه بعدا كنعرفوا بلي راه عندنا شارجي اف دو اش كتساوي ليا اش اوبسيرفي موان اش كالكولي. اللي بيقول لي ما عرفتش لي هذا اش اوبسيرفي واش كالكولي. اش اوبسيرفي داكشي اللي جبتي نتايا من التيران ياك تعطاك هادي، واش كالكولي هي الزد اللي عطاوك. ممكن يسميوها لك اش كالكولي، ممكن يسميوها لك اش دوني، فهمتي؟ اش دوني ولا زد دوني على حساب اش نسبة للهوتور، فهمتي؟ نسبة للهوتور. هنايا هادي هي اش كالكولي، يعني ديك اللي كيعطيوك ديك الصحيحة، وهادي هي الغلطة، فهمتي؟ ولكن هاد لوبسيرفي هادي كنجبدوها بواحد الطريقة أخرى. كيفاش كنديرو؟ هاد الشخص حطو ضربة اللي هو في الورقة، ما تزكل والو، فهمتي؟ هاد اش اوبسيرفي كيفاش كنجبدوها؟ كتقول لك القاعدة هي الزد ديال الديبار ياك بلوس لا صوم ديال لي دينيفلي ياك. شنو هو الصوم ديال لي دينيفلي؟ المجموع ديال لي دينيفلي هو هذا. درت انا المجموع بيناتهم، هذا نقصتو من هذا، فهمتي؟ ها هو المجموع. هذا اللي تحت هو 1.952. ايوا شوف فيه شحال بيعطيني، شوف فيه شحال بيعطيني. راه نديرو ابليكاسيون بعدا هادشي. الزد ديال التيبا هي الزد باش بديت هي هادي 88 750. هاهي 88 750. باش بغيت نزيد عليها واحد 1.952 ياك. عا نحسبوها نقدر نجي هي هادي قلت هي هادي هي عطيني هي 90 ياك 702 فهمتي؟ 90 702. اش بغيت نمشي وين ندير؟ هاد الشوط صافي هي هادي ياك. الكالكولي هي هادي. اش بغيت نمشي وين ندير؟ قلت نعوض هادي اللي هي 90.702 بغيت نقص منها 90.707 ياك. اشنو غتعطيني؟ يعني اف دو اش شنو كتسوى ليا؟ كتسوى ليا ناقص 0.005. شاف معايا هادشي هذا والله يحميك ويجي كيف ما هو، كيف ما عطيتو ليك عطيه ليهم، عطيه ليهم، فهمتي؟ كيف ما عطيتو ليك دابا انا هكا ردو ليهم، فهمتيني؟ دونك اشنو قلنا؟ اف دو اش باش كنبدا الكومبونساسيون كندير اف دو اش، فهمتي؟ اف دو اش كتساوي ليا لوبسيرفي موان الكالكولي. لوبسيرفي هو زد دو ديبار بلس لا سون ديال لي جينيفلي هو هذا، فهمتي؟ نجمعهم كاملين هادو كنقص منهم هادو هكا باش كاع دابا ترونش هادي دير هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي وهادي ناقص، كتجي ناقص دير ناقص هادي ناقص هادي، زد كل حاجه بإشارة. في الاخر بيعطيوك هذا هو اللي كتزيد على هذيك الزد تاع الديبا وكتعطيك الزد اللي لقيتي في لافيرميتور في الاخر ياك. هادشي اللي كتلقى هنايا هادي هي لافيرميتور ديالك. نورمالمون خص هاد لافيرميتور تكون اقل من لا توليرونس. لافيرميتور خصها تكون صغر من لا توليرونس.
ياك لا توليرونس كيكونوا هما عارفين عليك فهمتي كيكونوا هما عارفين عليك كيقول لك لو ماكسيموم ديالو مثلا هنا ممكن مثلا الا عطاوني 10 ملي ياك وانا لقيت هنايا 5 ملي دونك انا مزيان ياك مزيان ما ديباسيش لو ماكسيموم ديالو ولكن الا عطاوني مثلا هنايا 2 ملي هو الماكسيموم ديالو وانا لقيت 5 دونك لا خصني نعاود هذاك الشيء دونك هذاك الشيء عندي غلط واخا مزيان انا لقيت هذا الشيء انا لقيت دابا هاد لافيرويتور هاجي اشنو كتقول لي هاد القاعده اخرى كتقول لك اودي سي اشنو كتسوى ليا المقابل ديال اف دو اش دونك ان سي كتسوى ليا شحال عندي هنايا ناقص 0.005 يعني كتسوى ليا 0.005 ياك سي لا كوريكسيون لا كوريكسيون هادي هي كتساوي لك موان اف دو اش فوا la valeur absolue ديال داك الدينيفلي اللي كنت كومبونسي على لا سوم ديال لي دينيفلي ياك لا سوم ديال لي دينيفلي حنا بغينا نكومبونسيو دابا بلي دينيفلي حنا عندنا لي دينيفلي او كنكومبونسيو سميتو بلي ديستونس ولكن امتى كنكومبونسي بلي ديستونس امتى كنكومبونسي بلي دينيفلي مثلا الا كانوا عندي بجوج امتى نختار كنشوف فينا هو فيهم اللي عندي فيهم لي ديفيرونس بزاف مثلا لقيت 10 الاخر فيه 1600 كذا اولا لي ديستونس مثلا كنلقى 3 متر 35 متر 114 5 كذا دونك داكشي اللي تلقاه مختلف بزاف هذاك اللي بتكونبونسي حتى داك اللي فيه دابا ما عليناش حنا هنا دابا بلا كومبونسيو لي دينيفلي واخا اشنو عندي انا عندي موان اف دو اش اشنو هي اف دو اش يعني موان دونك هي هادي هي غتكون عندي 0.005 فوا اشنو قلنا هذا فالور ابسولو واش الفالور ابسولو كتكون فيها شي اشاره سالبه لا دونك الا بغيت نكومبونسي هذا غادي نحط هذا فقط فهمتي بغيت نحط هذا فوا 0.77 ها لا سوم ديال الجيني بلا شنو هو هذا لا سوم كتجمعو مع الثاني كتجمعو فهمتي كتجمعو وكتكتبو هذا هو 1.952 ياك كتبقى كتحسب بتعطيك واحد لا فالور ياك هاد لا فالور هاد لا فالور بتجي لها بلوس دي ان ديال هادي لا فالور اللي تخرج لك بتزيدها على هادي فهمتي بتزيدها على هادي انا مبغيتش نكتب لكم في الحساب باش تكون فاهم معايا فهمتي باش تكون فاهم معايا بغيت تبقى تكتب نيشان تقدر تكتب هادي مثلا تقدر توري ليك لا يجوك ما بغيتش نبقى نكثر عليكم في الحساب باش ما نتلفوش بزاف فهمتي وباش ما نضيعوش الوقت هادي بغيت تزادها سميتو بغيت تزادها 0.001 يعني هادي غتولي ليا 0.178 ياك واخراج غتولي ليا 1.86 0.186 ياك هادي غتولي ليا 1.53 فهمتي الحساب ما فيهش الثقه الكالكولاتريس ما فيهاش الثقه يعني حاول باش تكون كتحسب عرف اشنو كتحسب وعرف اشنو كتكتب سميتو في الكالكولاتريس انا ما بغيتش نكثر عليكم الحساب باش ما نضيعوش الوقت عرفتي هاد القاعده هادي كتبقى ما تحتاجش تفكر انا بغيت نكومبونسي هاد الدينيفلي كنكتب هذا وكنقص كنجي لهادي هاي راه فيرميجي كنضربها في الفالور ابسولو يعني انا تحت انا في هذا اللي سالب اش بغيت نكتب 0.005 فوا اش 0.164 معليش نكتب فوا ناقص 0.64 لا فهمتي نفس الشيء بالنسبه لهذا حتى هو كنكتبو موجب ماشي نكتبو سالب وكنقسم على هذا يعطيني واحد الفالور ديك الفالور كيف ما كانت سالبه كنزيدها كانت موجبه كنزيدها فهمتي كنزيدها اصلا السالب اللي زدت عليه السالب راه كيبقى سالب والموجب اللي زدت عليه الموجب راه كيبقى موجب فهمتي دونك كيف ما كان داكشي نزيد عليه واخا هنايا قلنا 92 هنا تخرج لنا ناقص
164. هنا ناقص 0.2 ياك. إلا لاحظتوا كاينين شي وحدين اللي ما تقاسوش بالمره، فهمتي؟ كاينين شي وحدين ما تقاسوش بالمره، بحال هاجي بحال هاجي ياك، بحال هاجي بحال هاجي ما تقاسوش عادي. عندك تسحب باش كلشي سميتو يتبدل. لا، كاين شي وحدين اللي ميمكنش تبدلهم عادي جدا، يعني هادو تبدلوا ليا راه الا جيتي حسبتهم قلت لك زدت واحد 5 ديال المليم. عاوتاني اش بغيت ندير؟ انا هنايا نمشي نعاود نكتب ندير 88.750. هادي زاد جا الثقه راه ما تبدلاتش ليا. ها علاش تنقلب شنو خصو يخرج ليا؟ اش خصو يخرج ليا؟ هادي شي اللي ما خرجتش ليا في الكومبونساسيون. عرفت داكشي اللي كندير مسكين راه والو، راه تعدلتي وضيعتي الوقت وضيعتي 60 وضيعتي الحجره تاع كالكولاتريس وضيعتي وقتك وضيعتي النقط اللي هما اصلا باقيين، فهمتي؟ نفس الحاجه عاوتاني اشنو قلنا؟ شوف هاد الزيكزاك هذا نفسو كيتعاود ندير هنايا، هذا وغادي هكا، فهمتي؟ وغادي هكا في الاخر عاد اش غيخرج ليا؟ 88.928 ياك، 89.114. مثلا اذا تفرج في الفيديو حتى فهمتي هادشي كله ممكن تعاود الفيديو من الاول ويبقاو عندك لي كتشوف وتعاود سميتو وتعاود ليكزيرسيس عادي، يعني ما كاين حتى شي مشكل. اي 90.167 ياك، عاودي عاوتاني 90.359 ياك، عاوتاني 90.195 عاوتاني 89.985. هنايا خرجت لي 90.707. هادي كنزيد عليها هادي كتعطيني هادي، هذا موجب. هذا كنزيد عليها هذا كتعطيني هادي، هادي زائد هادي زائد هادي ناقص هادي ناقص هادي، فهمتي؟ هادي زائد هادي كتعطيني هادي. فوالا دابا شنو خرج لي انا؟ هادي تشبه لي هادي. هادشي اللي درت صحيح وصحيح مزيان، فهمتي؟ صحيح وصحيح مزيان. دونك انا الكارني ديالي كله صحيح، الكومبونساسيون ديالي كلها صحيحه، دونك راني غادي في بيست واعر وزوينه، فهمتي؟ كاين ممكن يقول لك قالت لي هذا الكارني هذا من هذا الكارني قالت لي بروفيل اونلي. هذا غادي نديروه في فيديو جي، فهمتي؟ فيديو جي غادي نشوفوا هادي من هذا ياك، من هذا نقادو بروفيل اونلي، فهمتي؟ نتمنى انكم تكونوا توفقتوا في الفهم ديال ليفينمون ديال الشمينمون، والله يسر لكم ان شاء الله في الامتحانات. عرفت ستريس وكذا، ولكن ان شاء الله غادي يكون خير وغادي توفقوا كاملين ان شاء الله في النجاح ديالكم. الله يسر لكم يا ربي. السلام عليكم.